رجعنا لكم كيما راكم تشوفوا، رياض راهو في الكوزينه. صح حنا تعودنا انه كي يكون ضيفه مع بنتها ندخلوهم الكوزينه، بصح رياض وليد يماه، سما automatiquement لازم يكون متعلم الطياب. والسيدة دليله شاف. انا نطيب ولا هي اليوم؟ لا، انت. امتحان ليك نتايا باش تشوفوا est-ce que راك تسلك روحك. Donc البوراك ماشي حاجة صعيبه. بوراك. طيبوا فيه زوج. مال في يعاونني في رمضان في البوراك. شكون يبدا؟ يطويه لي. خلينا. يلا خلينا نبداو اليوم. Public حيونا. المهم شجعونا، يلا ديروا لنا شجعوا. عفسة. سيداتي كما راكي تشوفي. صح. وشنو باش نبدا؟ سيداتي نساو البصل، حنا نبداو بالبصل مع الاول. الإعداد. وراهي البصل ما كانش البصل مع نساو البصل. حنا بصح انت مالفه ديري له البيض. انا ما نديرلوش البيض باش ما يجينيش ثقيل. ايوا خلاص، donc باش خليني انا نحرك لك، معليش. حرك. رياض ماشي جديد عليك، normalement كمان في طيب في عطيني الدار. شوية النصائح وانا ندبر راسي. ايه فروماج نديرو. صافي، ما نديروش، خلط مليح. ما ديريلوش القرفه، la farce تاع البوراك. لا. ما لا، ديريش قرفه. نديرلوش، ما non. نديرلوش انا. Bon، هو كاين بصح بزاف. كاين اللي يدير له، اللي يحب أنواع. القرفه يقدر يدير له شويه. ها وجاب لنا ياسين البصل ها. بصح الله. مقطع، لازم بصله بصح هكا مقطعه. حنزيدوا لك الخدمه. والموس. هكذا حنزيدوا لك الخدمه. معليش، ما نديروش البصل. ما نديروش. نديروش، نستغناو راكم عليه. شايفين على البوراك بالبصل كيفاش داير، هذاك هو normal هذا. خير هكذا كي ما قشرناش البصل باش ما يروحناش الماكياج هي. وراح مقبل غير دخلنا قلعت لي ب les histoires وكذا. رياض، حنا شفناك فتحت page انستغرام لماماك. Oui. راك حاب تدعمها نقولوا في هذا الميدان، لانه هي صح تستحق شوفي، الدعم. ما نكذبش عليك، انا ما كنتش حايب، كنت رافض الفكرة بتاتا واطلاقا، mais الاصرار تاع المتابعين تاعي كان كبير وقوي على انه باش نفتح لها. Donc كاع كل ما طيب حاجة انا كنت نبارطاجيها، واش كانوا يديروا؟ كاع يقولوا لي لا، نقول لها تفتح لنا، تعطينا la recette، la recette، la recette. انا وليت نتهاوش، ما نقدرش انا نجيري ولا عليا. قلت لهم est-ce que راكم حابين نفتح؟ درت un petit sondage، c'était 100%، كاع من الناس حبوا، وصبحت مشهور انستغرام في اقل من 24 ساعه. باش ما يجيش. ولو عندها متابعين ويحبوها وتتمد. اكيد، لانه وصفاتها صح يعني ملاح وتسهل الامور. ما c'est bon، هذاك هو، ما نحبش نحرقه. خلاص. عندي واحد الحاجه، نحب اللحم نص طياب. نستنى نستنى، نديرو فرماج باش نديرو هنا، نديرو لها، لا لا. نديرو لهيك. نديرو لها. انا قلت في بلاصة la crème fraîche. ها يا روح. باش يذوب شويه، parce que ما كانش، انا مالفا ندير له la crème fraîche هكذاك. اذا ايوا. خليني تشوف نجي منها. نفتح لك. شو تعاون ليا. شوف، لازم انت وحده وهي وحده باش نشوفوا شكون اللي راهو. ها. Bon، بسم الله. هذه تاعك. هذه تاعي. وتاع مدام دليله من هي. كيف كيف. مدام دليله واحد. صح ناشفين شوية هادو. عندها واحد les commentaires. البطاطا صغيره، الدجاج ماشي طايب مليح، الوسم وكذا، هادو يابسين. ما نشريش انا، على بالك. ما يشريش، هو يخافني. ما نشريش كاع، ما نخرج نشري لها خضرة ما والو، هاكي وروحي دبري راسك. تخليها حاصله مسكينه في كلش. نشري ومن بعد نجيب المشاكل لعمري، اقسم بالله. يتعلم فيك القضيان. لا، ما نعرفش وما نتعلمش، ما نسحقش كاع. راح يقضي وحدك. ايوا bon، انا نفريتها. سيدي دليله، وش هو le plat préféré تاعو اللي حاب طيبوه له، طيبيه له رياض؟ شوفي، كي يكون جيعان واش تحطي له ياكل ويحب. كي يكون شبعان نسوفري، شوفي نسوفري معاه، ماشي بنينه، وعلاش نقول لك علاش، وعلاش درتي هكذا، وعلاش هكذا. ها هذا بريك خرج. هذه اللي يقولوا لها كور واعطي العوار. شوف، نقول لك علاش قطعت، parce que كان لازم تدوبليها قبل ما دير. لا لا، ما يدوبليهاش، ما يدوبليهاش. كثرت لها. انا مالف ندير البريك كي شايف. كملوا هادو. لا لا، زوج paquets يكفوا. يعطينا الصحة. عجبكم؟ l'équipe ونجح وليدنا في الامتحان. ديالي ديالي.